السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. رجعت لكم من جديد وهاد المرة من المحل ديالي. كيف قلت لكم قبل من رمضان كنت قلت لكم غادي نفتح محل، والحمد لله فتحته وما بقاش ليا الوقت باش نسجل معكم اولا نوريكم المحل ديالي فين، الحكم انني حليت مع العواشر، وكيف كتعرفوا انه كيكون شوية الضغط. الحمد لله، هذا بفضل الله. اليوم بغيت نوريكم المحل ديالي ونوريكم الكسيوات وداكشي اللي عندي. المهم اسمحوا لي وصافي، انا يلاه بديت، نسيت على انني كنت كنسجل، يعني نسيت. كيف كتعرفوني، اغلبية كيعرفني انني معلمه ديال الطرانده والتنباز، يعني كنخدم داكشي كامل اللي كيتعلق باليد. يعني كنت كنخدم في داري، ودابا الحمد لله درت محل باش نزيد نعرف اكثر واكثر، حيت اغلبية الناس كيبغيو يجيو عندي لداري، mais بالحكم راكم عارفين ان الدار خصها تكون ديما دار تيقار. يعني خرجت باش اللي بغى يجي عندي المحل ديالي فمرحبا به. كيف كتشوفوا البنات، انا كنسكن في سيدي معروف، اللي بغى مرحبا به. انا كنبيع جليلبات ديال راندا، جليلبات عاديين، كنبيع قفيطنات، كنبيع خمارات، الكسيوات، كلشي كلشي. المهم الحمد لله بغيت نشارك معكم البنات، ان شاء الله لو وفقني الله اكيد غادي نشارك معكم كلشي. نتمنى انكم تدعموني وتوقفوا معايا، راه اختكم ما نكذبش عليكم باقا ما كنعرفش. المهم نتوما غتوقفوا معايا، الله يجازيكم بخير. كيف كتشوفوا البنات، بغيت نشارك معكم هاد الكسيوات اللي غزالين، هاد الكسيوات اللي بغاني نخدمهم ليهم انا نخدمهم ليهم فمرحبا. انا حتى المحل عندي ماكن فيه، وكاين اللي كيخدمهم ليا وكيصيفطوا وانا كنبيع. المهم هادو غير بقاو عندي من رمضان مصول ديالهم، ف بغيكم نتوما تستافدوا، بقات عندي نسبه قليله بزاف. كيف كتشوفوا البنات، عندي هاد الكسيوات، هاد الكسيوه اللي الثوب ديالها كريب، والكريب ما كنقولش لكم كريب شي كريب عيان. كيف كتشوفوا، شوفوا الخدمة كيف دايره، شوفوا تحت الثوب يبان لكم كيف داير الثوب حرش، واش يبان لكم ولا لا. المهم سمحوا لي على التصوير، انا ما كنعرفش نصور، يعني من هنا للقدام دابا نتعلم. كيف كتشوفوا فيها الكرافطه، وفيها بالنسبة للبنات اللي تيرضعوا ففيها صديفات هاد الصيف، وفيها الكرافطه بالنسبة للبنات اللي ما تيديروش الحجاب. كيف كتشوفوا البنات، عندها حتى هاد الحزام، اللي بغى يتحزم فممكن انه يتحزم. اغلبية دابا اللي بغى ما يتحزمش فما يتحزمش. انا درت مع هاد الشعر كحل غير باش نوريكم، وانتم لكم اختيار انكم ديروا معاها اللي بغيتو. كيف كتشوفوا كاين فيها هذه les simples هكذا، فيها غير القطعة من هنا، انا كنشرح لكم. فيها اللوينات اللي بقاو عندي البنات، اللوينات هادو هما اللي بقاو عندي من اللوينات اللي فيها. عندي هاد اللوين الغزال تا هو كيف كتشوفوا ها هو، هادي بقات عندي فيها les tailles ال XL، وهادي اللي لابسه حتى هي ال XL البنات، راه داكشي علاش كتشوفوها كبيرة عليا، راه ال XL. بقات عندي هادي حتى هي double، ها هي في هاد اللون هذا bleu marine. وبقات عندي البنات ال XL حتى هي في هاد اللون كيف كتشوفوا هاد اللون. كيف كتشوفوا البنات، فالخدمه ما نقول لكمش عليها، وحتى ال finition ما نقول لكمش عليه. وكاين موديل البنات تا هو شبيه ليه بنفس الثوب، ولكن غير الخدمة مغيرة فيه، او حتى سميتها حتى الثوب فيه هاد الوريدات كيف كتشوفوا. هذه فيها حتى هي الكرافطه اليدين دايرين بحال شكل القميجه، يعني اليدين ديال القميجه ما فيهاش البنيات محلولاش. هنا عندها هاد البليات اللي دايرين ليهم هنا في الصدر. هذا ماشي اشكال ان تقول لك غتجيني مثلا مزيره ولا شي حاجة، الا بغيتي ديري. الحزيم راه كديري الحزيم، هذه ما فيهاش الحزام، انا ما اظن ما فيهاش الحزام، ماشي ما فيهاش الحزام، هذه اخرى فيها الحزام. فهذه البنات بقى ليا فيها هاد الشكليات. هما البنات بقاو ليا ثلاثة ديال الشكيلات هما اللي بقاو ليا فيها. بقات ليا فيها هذه فيها ال XL، هاد اللوين اللي غزال، وبقات ليا فيها هذه ال XL كيف كتشوفوا، هذه حتى هي، وبقات ليا فيها ال XL فيها هذه. يعني كل حاجة بقات ليا فيها. كيف قلت لكم البنات هادو مصولديهم انا، اللي بقاو عندي نسبه قليله، فانا بغيت انني نصولديهم ومنها الناس يعرفوني، فدرت ليهم الثمن ديالهم 180 درهم. فمرحبا بهذا العرض اللي بغى يستافد به، فمرحبا. انا كنتواجد في سيدي معروف، غنخلي لكم النمرة ديالي تحت من هذا الفيديو، فمرحبا بكم الف مرحبا. نتمنى انكم تدعموا قناتي باش يوصلكم ديما الجديد. البنات رجعت لكم بموديل اخر كيف كتشوفوا البنات. لبست لكم عباية ديال الريحانه كيف كتشوفوا، يعني ريحانة خدمة ما نقول لكمش عليها، حتى هي عندها هاد البلي هنا وعريضه البنات، العرض ما نقول لكمش عليه. هادي كتلبس L، انا كنلبس L، L XL حتى double XL. بقاو فيها جوج البنات، بقى فيها هاد اللوين وهاد اللوين هما اللي بقاو فيها. كيف كتشوفوا انها L، ولكن L تبارك الله انتو يعني L فيها العرض بالنسبة للاخوات اللي كيلبسوا النقاب، فيستافدوا معنا من هاد العرض. هادو نخليهم ان شاء الله حتى هما 180 درهم. كيف كتشوفوا البنات لبست معاها هاد السيف ديال الطبقات اللي معروف وداير ضجه، هاد السيف فكيبقى 130 درهم. اللي بغات توصل البنات داخل كازا او خارج كازا فالتوصيل متوفر، فمرحبا بكم، ونتمنى انني نلقاكم في فيديو اخر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالنسبة للبنات هاد السيوفه فكاينين عندي متوفرين في اللوينات اللي بغاهم، فمرحبا. ان شاء الله ندير لكم فيديو اخر ان شاء الله على هاد السيوفه ديال الخمارات. نلقاكم في فيديو، bye bye.